أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا وصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى وأسروا بضاعته والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس وكانوا فيه من الزاهدين. وكانوا فيه من الزاهدين. صدق الله العظيم.